éviter, reportez vos mariages, reportez ceci ou قعدوا في دياركم وإيفيتي un peu le contact, évitez le contact. وكي تخرجوا في الدار essayez de faire un masque هكذايا، un masque هكذا ماشي عيب، ديروا دي ماسك اكسيتيرا وغسلوا يديكم بالصابون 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 بالصابون. على بالي ما كاش لي موان، دوك تقول لي ما عنديش لي موان انا في البليده ولا في اليزي ولا في حسي بحبح، ما عنديش هذاك لي موان اللي عندكم هنايا، يا ودي معليش يغسلوا بالصابون. هذا مكان وان شاء الله ما يكون غير الخير. وهذه سي تو سامبلومون سي اون اوكازيون كيما قال لك توت مالور اي بارفوا بون، سي اون اوكازيون pour montrer au peuple algérien qu'on ne peut que compter sur nous-mêmes، qu'on ne peut que compter sur nous-mêmes et on doit être solidaire، on doit mettre la main sur la main. هذه لوكازيون ماشي تخلينا ندخلوا في بعضنا بعض ونزيدوا نسبوا بعضنا بعض، هذه لوكازيون سا نو دون لوكازيون. راك تشوفوا نحوس نبكي على البلاد هنا، سا تعطينا لوكازيون باش ان شاء الله نديروا اليد في اليد، اليد في اليد ونعاودوا البلاد. انا الصباح عيطوا لي قالوا لي يا محمد والله ما عندنا لي ماسك، قالوا لي ما عندناش لي ماسك هكذا، قالوا لي ما عندناش. وهذا سيت ان شيروجيان اللي عيط لي، ماشي محسوب اني نقول لكم باللي سامبل سيتويان، سيت ان كوليغ الجيريان جو سيت با سون نون الي تري كونو ا الجي. قال لي محمد ما عندناش، قال لي لا تقدروا نتوما تعاونونا. سي نورمال جي لي لارموزيو يا خوتي، سي لي نورمال جي لي لارموزيو. لازم سي لوكاسيون تاعنا باش نزيدو نعرفوا باللي البلاد تاعنا راهي تسمى من ليفري ا الميم، راهي الدعوه هامله. حنا نورمالمون نديرو اليد في اليد، اليد في اليد يا خوتي، اليد في اليد، اليد في اليد. ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض. اللي غلط غلطه يسمح لخوه، اللي غلط غلطه يسمح لخوه. انا راني في التيران، راني في التيران، راك تشوفوا فيا راني في التيران، راني في التيران نبكي على البلاد هذه. دوك يا خوتي ما تبقاوش داخلين في بعضكم بعض، اللي يقدر يدير حاجه يديرها ونديروها للبلاد. راك تشوفوا احنا قعدنا تويله في العالم وحنا هو باللي رانا نقدموا، وحنا قاعدين الدوله الناس تضحك علينا، تضحك علينا الناس، تخليو الناس تضحك علينا. راك تشوفوا حتى تموتوا على ما هنا، راك تشوفوا والله واحد مازال ما مات. سمحوا لي يا خوتي والله ما نقدر، راني في الخدمه. راك تشوفوا قعدوا تما سي لوكازيون باش نديروا اليد في اليد، باش نقعدوا اليد في اليد بيناتنا. نقولوا هذا سي ان ميساج ا تو لي الجيريان يا خوتي، بارطاجيو الفيديو تاعي، بارطاجيو الفيديو تاعي، خاطر سي ان ميساج اكستراوردينير اخوتنا. حنا رانا محروقين على البلاد وزاد جاتنا المصيبه هذه تاع الكورونا فيروس، وزادوا الناس كما قالوا راهم يسبوا في الجزائريين ويقول لك ما عندهمش وعي وراهم يخرجوا ويسبوا يزيدوا يطيحوا علينا. دونك كل واحد يعاون شويه، كل واحد يعاون شويه، الله غالب. احنا لا كولتور تاعنا هذه شدوهم يخرجوا مساكن على نيتهم بعد يروحوا ياكلوا الكسكس، كل واحد ياكلوا الكسكس بيناتهم. هذوك الله غالب التربيه تاعنا وتربينا هكذا. ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض، ما نطيحوش بعضنا بعض، ما نطيحوش بعضنا بعض، ما نطيحوش بعضنا بعض، قعدوا خاوه. هذا واش حبيت نقول لكم. انا هاني شوف لقيت راني في الخدمه تاعي اللي نورمالمون خاف، انا نخاف بصح رانا نخدموا الحمد لله. بصح essayez de mettre la main dans la main يا خوتي، la main dans la main، la main dans la main. Il est temps والله الله يعيطوا لي دي شيروجيان، سي دي ميدسان اون الجيري في بليده في الجي يعيطوا لي. ما قدرتش انا هاني درت لكم اللايف يا خوتي، نشوفوا كيف نتعاونوا بعضنا بعض، نتعاونوا بعضنا بعض ونعاونوا خاوتنا في الجزائر، خاوتنا في ماشي هنا في الكيبيك. الكيبيك راهم دايرين الناس، راهم قاضيين صوالحهم، راهم قاضيين صوالحهم. وهذه جات الكورونا فيروس بالك كما قالوا، انا نشوف فيها كما قالوا، قال لك تو مالوغي بارفوا بون، بالك جابت لنا اون اوكازيون باش نزيدوا نتحدوا مع بعضنا بعض، باش نزيدوا نحبوا بعضنا بعض، ما تزيدوش تسبوا بعضكم بعض، ما تزيدوش تسبوا بعضكم بعض. الله يرحم على والديكم يا خوتي، سمحوا لي، الله يرحم على والديكم. اللي غلط اللي غلط، اللي شفتوا محمد بالحاج غلط يا سيدي، قال الله يسمح لنا، الله يسمحوا لي يا سيدي. بصح ما تسبوش بعضكم بعض في الفيسبوك، بركي وما تسبوا في بعضكم بعض. اللي غلط غلطه يسمح لخو. هيا يا خوتي سمحوا لي على كل حال، بارطاجوا الفيديو هذو، اسيي دالي وزاجا يا خوتي في الجزائر يا خوتي. سي ان ميساج دان بروفيسيونيل دو لا سونتي. هاك تشوفي انا نحب اللايف، جو نو فو با فير لي تروك، جو من اللايف جايه من قلبي كيما قالوا الموت الموت. لا بالك كتب لي ربي بالك هذا الكورونا فيروس يقتلني ولا ما يبيش. انا كيما قالوا رانا مع لي سيسبي تاك جور. فهمت واش حبيت نقول لكم يا خوتي؟ حنا خرجنا من البلاد هذه ونحبوها وكاع تحبوا البلاد هذه، ما نقعدوش دوك نزيدوا نقعدوا الناس تاع ديالنا كيما قالوا سينما في العالم. قال شوفوا الناس العالم كاع خدمت وحنا الجزائريين قعدنا نشوفوا ونغصبوا وقعدنا نضحكوا على بعضنا بعض ويديروا لنا كاريكاتير. داروا لنا كاريكاتير بوندو 20 سنه بالكاد، ويزيدوا يديروا لنا كاريكاتير في الوقت هذا. عيب علينا، عيب علينا، خليوا البلاد هكذاك، عيب علينا. نديروا اليد في اليد خاوتي، اليد في اليد خاوتي. درنا مع حبابنا اليوم درنا جروب، درناه عيطانو سي عبد الرحمن حبابي وسي حسن وسي مراد، ودرنا وعيطوا لي ميدسان ودرنا ان جروب راهو سي الفيسبوك وراهو اوفير ا تو لي الجيريان اللي يحبوا يعاونوا سواء ايسي ا باري بارتو او استرالي. درنا ان جروب يعيطوا له سوليداريتي الجيري كورونا فيروس سبيسيالمون بور سيت كريز. خاوتي اللي يحب يعاون يجي للجروب
ويعطينا محسوب دي زيدي بوزيتيف، ما يبقاش يدير في لي كومونتير ستيريل ولي كريتيك ولي زالجيري عيانين ويبقى يسب في خاوته في الجزائر ما هوش محسوب هذيك ماهوش هذيك. يا ودي الله غالب علينا، الله غالب علينا. اللي يعرف حاجه يقول لها لخوه، وبركم ما تسبوا في خاوتكم، ما تسبوش خاوتنا. تحيه الجزائر، حنا كاع خاوه والبلاد نحبوها، ما كاينش اللي ما يحبش البلاد هذه، ورانا معاكم وكل واحد يدير اللي يدير. انا راني خويا جي في ما بار دو ريسبونسابيلتي بور نو با دير محمد اللي دون لا سونتي ولي سوسي اللي سور لو تيران وقاعد ساكت في الوقت الحاجه. انا درت ما بار دو ريسبونسابيلتي. انا غاضوني يا خوتي الله غالب كيما قالوا قلبي هذا هو. انا يعيطوا لي الصباح وكان نصيب كيف الدنيا نعطيها لهم هاك تشوفوا هاني ما نحب جي با لو دروا دو فو مونتري ستادير مون ليو ترافاي. راني غير هكذا خايف غير باش ما نوليش ليو ترافاي تاعي والله العظيم. غير راني بالحرقه هاني نخدم نتوما راكم في داركم وقعدوا في دياركم وريسبكتي لي كونسين سا نابسون. بصح يا خاوتي اسيي دو ميت لا مان دون لا مان. لخاوتنا في الجزائر ماشي في الكيباك. هنا في الكيباك راكم كيما قالوا يا اوكان بروبليم جوسكا ماتنون يا غيان يا اوكان ما كانش محسوب كي ميتريزي سور لو تيران تو تي ميتريزي. راني اليز انا هنايا راني اليز. راني نهضر على خاوتنا في الجزائر قال لك في البليده راهي هامله الدعوه ما عندهمش ميم با ما كاين والو. Alors لازمنا حنا كيف اللي في ليترونجي كومون اون ايساي دو فير كيلكو شوز بور ايسايي او موان نبحثوا ما على باليش انا ايسايي دو دوني دي زيدي. انا اللي درت ما بار جاتون فو كيما قالوا فو كونساي. وسمحوا لي يا خوتي والله العظيم لا ما كنتش نستنى كاع كيما قالوا من قلبي جات والله لا من قلبي وسمحوا لي. وتحيه الجزائر وخاوتي في الجزائر. ريسبكتي سي كونساي و نو با دوني لوكازيون او موند باش يزيد يعيب علينا هذا البوفوار اللي لا تربحوا. وهذا المينيست كيما قالوا تاع لو ترونسبور اللي قال لهم في الفيروس هذا كتلو السخانه في افريل. والله ما حق عليك، والله ما حق عليكم، والله لا طيحتوا بينا بعد راكم بهدلتونا يا رب. حنا حياتنا كاع قرايه، حياتنا كاع ميزيريا. راني مزت للان نقرا والله لا مزت نقرا. جو دي با كيل ديبلوم جو بريبار لو اكتويل. والله العظيم غير جو سوي دون مون 5 ديبلوم يا الخاوه. والله غير جو سوي دون مون 5 ديبلوم. راني هبلت انا عندي قريب 54 وانا نقرا ومن بعد يجي واحد يزيد يبهدلني. والله ما حق عليكم، والله ما حق عليكم. هاي تحيه الجزائر. هاي نقعد هكذا هاني في الخدمه خاوتي وسمحوا لي. وكيما راني قلت نقعدوا لا مان دون لا مان ان شاء الله. لا مان دون لا مان. تحيه الجزائر. هذه مصيبه تاع العالم بصح حنا فاني نبينوا روحنا باللي رانا قادرين على شقانا ولو بوب قادر على شقاه. والحمد لله ربي اليوم عطانا لي ميديا سوسيو نقعدوا اون كونتاكت افيك لي ميديا سوسيو. اللي يقدر يقول حاجه كلمه حلوه ويعاون بها خاوته في الجزائر. راني نقول خاوته في الجزائر والبلاد يديرها وما يبقاش يسب في خاوته ولا يبقى يعيب على خاوته. الله خالب هذاك. احنا نحبوا نبوسوا ونحبوا نروحوا للعراس ونحبوا نديروا المعاني ونروحوا نصلي. وعيوا الناس وما نسبوش بعضنا بعض. واللي يدير غلطه يا خاوتي اللي يدير غلطه سمحوا له، واللي يدير غلطه يسمحوا له. يسمح بيناتنا ما نبقاوش نسبوا في بعضنا بعض. تحيه الجزائر وبقاو على خير وبارطاجوا لا فيديو هذه. الحمد لله. الحلقه هاني نخدم نتوما راكم في داركم وقعدوا في دياركم وريسبكتي لي كونسين سا نابسون. بصح يا خاوتي اسيي دو ميت لا مان دون لا مان. لخاوتنا في الجزائر ماشي في الكيباك. هنا في الكيباك راكم كيما قالوا يا اوكان بروبليم جوسكا ماتنون يا غيان يا اوكان ما كانش محسوب كي ميتريزي سور لو تيران تو تي ميتريزي. راني اليز انا هنايا راني راني نهضر على خاوتنا في الجزائر قال لك في البليده راهي هامله الدعوه ما عندهمش ميم با ما كاين والو. Alors لازمنا حنا كيف اللي في ليترونجي كومون اون ايساي دو فير كيلكو شوز بور ايسايي او موان نبحثوا ما على باليش انا ايسايي دو دوني دي زيدي. انا اللي درت ما بار وجاتون فو كيما قالوا فو كونساي. وسمحوا لي يا خاوتي والله العظيم لا ما كنتش نستنى كاع كيما قالوا من قلبي جات والله لا من قلبي وسمحوا لي. وتحيه الجزائر وخاوتي في الجزائر. ريسبكتي سي كونساي و نو با دوني لوكازيون او موند باش يزيد يعيب علينا هذا البوفوار اللي لا تربحوا. وهذا المينيست كيما قالوا تاع لو ترونسبور اللي قال لهم في الفيروس هذا كتلو السخانه في افريل. والله ما حق عليك، والله ما حق عليكم، والله لا طيحتوا بينا بعد راكم بهدلتونا يا رب. حنا حياتنا كاع قرايه، حياتنا كاع ميزيريا. راني مزت للان نقرا والله لا مزت نقرا. جو دي با كيل ديبلوم جو بريبار لو اكتويل. والله العظيم غير جو سوي دون مون 5 ديبلوم يا الخاوه. والله غير جو سوي دون مون 5 ديبلوم. راني هبلت انا عندي قريب 54 وانا نقرا ومن بعد يجي واحد يزيد يبهدلني. والله ما حق عليكم، والله ما حق عليكم. هاي
تحيه للجزائر. هاي نقعد هكذاك هاني في الخدمه خاوتي، وسمحوا لي، وكما راني قلت نقعدوا لا مان دون لا مان ان شاء الله.